السلام عليكم، واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا موضوع جديد وفيديو جديد كما العاده. اليوم اختاريت نتكلم لكم على واحد المشكل اللي كاين بزاف في هذه الفتره. هذا المشكل هو السعال، وخصوصا السعال اللي كيجي من بعد فتره الزكام. وكذلك غنتكلم لكم على مشكل ديال التهاب الحلق، الناس اللي عندهم مشاكل في التهاب الحلق والسعال. كما كنعرفوا لا غريب او لا الزكام ولا كيجي بواحد الشكل اللي هو حاد. الناس ما بقاش كيتعاملوا مع الزكام كيف ما كانوا زمان. الزكام ولا كيقضي على الناس، يعني كنلقاو واحد الشخص اللي جا الزكام احيانا تيشد به الفراش، واحيانا تيمشي للطبيب وتياخذ واحد التريتمون اللي هي قاصحه كيكون فيها لي زونتيبيوتيك ولي كورتيكويد، واحيانا كنلقاو على ود الزكام والسعال كياخذوا جوج الانواع ديال لي زونتيبيوتيك. والسبب ديال هذا المشكل ديال ان الناس ولات كتجيهم لا غريب صعيبه هو ان المناعه نقصات عند الناس، يعني المناعه ضعفت، ولاو الناس مشكل بسيط كيقضي عليهم، يعني مرض بسيط كيقضي عليهم. وهذا الشيء بطبيعه الحال راجع للتغذيه ديالنا اللي ما بقاتش منتظمه، ما كناكلوش في الوقت، ولينا كناخذوا المواد الكيماويه بكثره، كنتناولوا الادويه بكثره، المعلبات، لي بسكوي، الاندومي، هادشي كله فيه مواد اللي هي صعيبه وكتضعف لنا المناعه ديالنا. كذلك من الاسباب اللي كيضعفوا المناعه هما التوتر والقلق، يعني الناس اللي كيكون عندهم واحد الضغط نفسي راه كتولي عندهم المناعه ضعيفه، واي مرض جاهم كيجيهم بواحد الشكل اللي هو حاد. كذلك النوم الغير المنتظم، دابا ولاو الناس كيبقاو يشوفوا في التليفون التالين، وهذيك الاشعه كتاثر عليهم وما كتخليهمش ينعسوا مزيان، وكيولي عندهم اضطراب في النوم. الا كان عندنا مشاكل في النوم راه المناعه ديالنا كتولي ضعيفه بزاف. نرجع للموضوع ديالنا. كيف قلت لكم ولات لا غريب كتجي صعيبه وكتفوت لا غريب، واحيانا كيبقى الانسان عنده السعال. وهذه الظاهره شفتها هذا العام كاينه بزاف. لا غريب اللي كاينه هذا العام الناس كيتعالجوا كيفوتهم الزكام وكتبقى عندهم سعال من وراء الزكام. في حاله السعال يعني سواء في فتره الزكام او من بعد فتره الزكام. وعليكم السلام. شكرا. حالة السعال اللي كيكون الصدر ديالنا عامر، كنحسوا بالالم في الصدر ديالنا، الم في الحنجره ديالنا، كنحسوا بواحد البحه في الصوت ديالنا وحريق في الحلق ديالنا. هنا كنقترح عليكم واحد السيرو اللي هو زوين بزاف، فيه السيرو وفيه الفانيل. هذا السيرو هو اونغويكس. هو هذا السيرو. كاين حتى الفانيل ديالو، الحبوب ديالو. غنهضروا على السيرو هو الاول. السيرو هو واحد السيرو من مستخلصات طبيعيه كيتميز بانه ما فيش سكر. وبزاف كنلقاو الناس اللي عندهم مرض سكري كيبغيو يشريو شي سيرو ديال الكحه وتيخافوا من المشكل ديال السكر. هذا بدون سكر، هذه اول نقطه. المكونات ديالو زوينه بزاف. فيه الاوكاليبتوس، والاوكاليبتوس هو واحد الماده اللي كتساعد في القضاء على الفيروسات وماده مضاده للاحتقان. وفيه البروبوليس، وهي واحد الماده مطهره كتقضي على البكتيريا والجراثيم. كذلك فيه واحد المجموعه ديال الزيوت والمستخلصات من الاعشاب اللي زوينه للصدر ديالنا وكتنقي الصدر وكتساعد في القضاء على السعال بواحد الشكل نهائي. وخصوصا نقدروا ناخذوه يعني سواء كان عندنا مشكل ديال لا غريب وعندنا السعال، او حتى ملي كنبراو كنولوا لاباس علينا من وراء الزكام وكيبقى عندنا هذاك السعال اللي كيبقى من بعد. واحيانا كت السعال راه كيبقى اسبوع اسبوعين، احيانا كاين بعض الناس اللي كيبقى عندهم مده شهر وما كيعانيو من السعال. كيحسوا بواحد التعب، كيولوا ملي كيبغيو ياكلوا كيحسوا بالتعب في الصدر ديالهم، ملي كيبغيو يتكلموا كيحسوا بالتعب. يعني هاد السعال كيأثر عليهم بواحد الشكل اللي هو صعيب شويه. كيف قلت لكم اونغويكس هو كيلاق المشاكل ديال الصدر وكيلاق المشاكل ديال الحنجره. ولكن الا كان عندنا الم في الحنجره وكان عندنا التهاب في الحلق ديالنا وكنحسوا بالحلق ديالنا كيضرنا اولا الصوت ديالنا بحشي شويه، فغناخذوا اونغويكس كومبريمي. هذا فنيد حبوب.
هادو كيتمصوا، هاد الحبوب كيتمصوا. مني كناخذوا هاد الحبوب اونغويكس كنحسوا بواحد الراحه في الصدر ديالنا. انا من الناس اللي ما كيجينيش السكان بزاف، ولكن في الفتره ديال كوفيد جاني كوفيد وكان عندي مشكل في الالم هنايا، وكنت كنحس هنا بحال شي حاجه كتمشى ليا في الحنشره ديالي. خديت اونغويكس هو اللي ريحني بزاف وساعدني يعني استعملناه كلنا في هذاك الوقت، انا والزوج ديالي وبعض الاصدقاء كلنا خديناه، عاوننا بزاف لانه زوين بزاف الالم ديال الحنجره. الناس اللي عندهم السعال ياخذوا السيرو، الناس اللي عندهم الم في الحنجره في الحرق ياخذوا اونغويكس فانيد وراه كيتمص. الفانيد فيه حتى هو البروبوليس وفيه الاوكاليبتوس، فيه واحد المستخلصات، واحد الزيوت من اعشاب طبيعيه، وفيه لا فيتامين سي. وكما كنعرفوا لا فيتامين سي راه هي واحد الماده مضاده للاكسده وماده كتقوي لنا المناعه ديالنا. هذا علاش اونغويكس اون فوا غتاخذوا، ولا كانوا عندكم مشاكل في الحلق ديالكم، اون فوا كتاخذوا الحبه الاولى كتحسوا بواحد الراحه. بالنسبه للثمن ديالو، الفانيد كيدير 45 درهم 80. ناخذوا فانيده 3 المرات في النهار من بعد الماكله، كيتمص من بعد الماكله. وبالنسبه للسيرو فهو كيدير 59 درهم 50. بالنسبه لهذا السيرو الناس الكبار ياخذوا معلقه كبيره 3 المرات في النهار من بعد الاكل، يعني بعد الفطور وبعد الغداء وبعد العشاء. وبالنسبه للاطفال كيبدا من 5 سنين فما فوق، اقل من 5 سنين ما يستعملوش. بالنسبه للاطفال 5 سنين والفوق ياخذوا معلقه صغيره 3 المرات في النهار من بعد الماكله. كيف قلت لكم الكبار ياخذوا معلقه كبيره ولا 2 معالق صغار 3 المرات في النهار من بعد الماكله. نتمنى من الناس اللي كيستعملوا هذه الدواء يخليوا لينا في التعاليق، يقولوا لنا شنو النتيجه اللي كانت معاهم. نعاود نذكركم الا كان عندكم شي تساؤل بخصوص اي منتوج في الفارماسي خليوه لي في التعاليق، ان شاء الله غادي نجاوبكم. تواصلوا معنا سواء على الانستغرام او على الرقم واتساب، ودوروا دويره في القناه. ولا عجبكم المحتوى ما تنساوش تابوناو معايا، وبسلام عليكم. نتلاقاو في فيديو قريب ان شاء الله.